centre de gravité. غناخد واحد المعلم suivant x y. donc centre de gravité هو مركز تجاذب ديال اي اليمون كيف ما كان. دونك ناخدو واحد ليليمون سميتو A, un autre élément سميتو B. A عنده لو بوا ديالو بوزونتور et B عنده لو بوا ديالو. دونك هذا P1 هذا P2. ولكن حنا ديجا بغينا نعرفو لو سونتر دو غرافيتي بجوجهم فين غيجي. هاد ليليمون هذا فين لو سونتر دو غرافيتي ديالو فين غيجي واللي كيتسمى لا ريزولطونت R في الجي. دونك مين كيكونوا عندنا بجوج باغ اكزومبل ناخدو اكزومبل الاول ديال A. دونك سويفون X غيكون عندنا من O حتى ل X من هنا حتى لهنا. دونك OX غتكون عندنا OX1. دونك هذا لا ديستانس هي X سويفون X1 بور P1. ولا بغينا نوصلو لإيكغيك ديالو إيكغيك ديال A دونك خصنا نطلعو من O حتى ل A. دونك هاد لا بارتي هادي من هنا حتى لهنا هي OY1 ولا Y1. دونك A عندها X1 وعندها Y1. B لا ميم شوز. دونك عندها X2 لا ديستانس اللي مختلفة باش نوصلو ل B. دونك خصنا نضربو هاد المسافة من هنا حتى لهنا. من هنا حتى لهنا باش نوصلو ل B. دونك غنسميوها باغ اكزومبل X2 سويفون X. وعندها Y باش نوصلو ل Y خصنا نبداو من O حتى نوصلو ل Y. دونك ها لا Y ديالها. دونك هادا نسميوها Y2 ولا YB2. سي بون. وهادي XA باغ اكزومبل XA1 وهادي YA1 وهادي XB2 وهادي YB2. دونك هادي XA YA. دونك حتى B باش نوصلو لا بوزونتور ديالها وناخدو لو سونتر دو غرافيتي. دونك خاصنا لو سونتر دو غرافيتي يكون ديالهم بجوج نشوفو فين غيجيو. نوصلو ان سونتر دو غرافيتي اللي كيجمعهم بجوج. دونك بجوجهم غنشدو بهم التوازن. دونك B دونك قلنا XB1 ولا B2 وقلنا YB2. دونك نرجعو لو سيستيم ديكيفالونس وغنمشيو لا صوم ديال F ديالهم بجوج لي فورس. لا صوم ديال فورس كتعطينا ان لا ريزولطونت اللي غنستخرجوها باش ناخدو لو سونتر دو غرافيتي بجوجهم صافي دير ريزولطونت تعطينا الريزولتا هي هادي. suivant X suivant Y وغتكون تقريبا بيناتهم. دونك الا جات بيناتهم غتجي تقريبا هنا ديال جي. دونك هي هادي جي. دونك تقريبا هنا. دونك هادي هي جي لي سونتر دو غرافيتي ديال هاد لي دو زيليمون جي وتعطينا الريزولطونت ديالها. دونك الا بغينا ار هاد ار هادي باش كنحصلو عليها بالنسبه لي فورس هي P1 plus P2. دونك P1 plus P2 بالنسبه لا صوم دي مومون بارابور ا او ديالهم هادو. دونك ليكيفالون ديال اكس جي ار. دونك خصنا هاد اكس هادي نسميو اكس جي ريزولطونت وهادي هاد لا بارتي هادي هنا او تنوصلو ليها هي إيكغيك جي ديال غرافيتي ديال ريزولطونت. دونك خصنا هادو. دونك غنلقاهم في المومون سي بون. دونك الا بغينا نلقاو المومون ديال الريزولطونت شنو خاصنا لا ريزولطونت نضربوها
la distance. Le poids ولا le P نضربو في la distance. هادي باش نجبدو هادي خصنا نجبدو لا somme ديال هادي مع هادي. دونك نبداو بال P1 الأولى. خصنا P1 par rapport à O شنو كنديرو؟ كنديرو la force P1 ولا le pesanteur P1 نضربوه في la distance. حيت المومون كنضربو la force fois la distance. Donc au niveau ديال XGR نشوفو المومون اللي كاين اللي غيجمع لينا هاد XGR اللي غتجمع لينا هادي. دونك بالنسبة ل X غنشدو P1 fois X1 XA1 باش نضربوها في لو بوا ولا لو بوا نضربوه في لا ديستانس بحال بحال fois P1 plus la deuxième donc suivant X toujours donc P2 fois XB2 la XB2 fois P2 بالنسبة ل Y suivant Y donc YGR égal هي P1 فاش غنضربوها في هاد لا ديستانس اللي هي ديال Y donc P1 fois YA1 ولا نسبقو YA1 باش نبقاو مقادين fois P1 plus YB2 fois très bien. دابا بغينا الجي بوحدها دونك هنا بغينا اكس جي هاد لا ديستانس هادي كيفاش غنلقاوها؟ بالنسبة ل اكس جي هي P1 دونك هي XA1 fois P1 ياك plus XB2 fois P2 نقسمها على P1 plus P2 بالنسبة ل YG هي P1 fois YA1 نكتبوها كيف ما هي وبحال كنديرو YGR على R YGR على R وهنا XGR على R بالنسبة للمومون مقسومة على لا فورس دونك هي YA1 هادي فوا P1 plus YB2 fois P2 toujours على P1 plus P2 دونك هادي هي XG YG ديال G دونك G عندها XG وعندها YG وهادي هي le centre de gravité. Ça veut dire XG égale la somme du I égale كنبداو من واحد حتى ل N ديال اش ديال PI نضربوها في XI على لا somme من I حتى ل N ديال اش ديال PI كيف ما درنا هنا P1 P2 P3 etc. دونك هذه القاعدة بالنسبة ل XG. بالنسبة ل YG égal la somme de I من واحد حتى ل N ديال اش ديال PI فوا بالنسبة لكم نضربوها في YI la somme من I égal aussi واحد حتى ل N واحد حتى ل N ديال اش ديال لي PI. دونك هذه قاعدة عامة. نشوفو par rapport à une surface. Donc pour les pièces ayant une épaisseur constante إذا كان واحد البياسة فيها une épaisseur constante le poids est proportionnel à la surface. تيكون le poids ديالها مفرق بشكل متساوي على المساحة ديال هذاك البياسة. دونك دابا بغينا البيزونتور كنلقاو هي ك واحد المعامل كنضربوه في لا سيرفاس. غندخلو الاشكال بالنسبه للسونتر دو غرافيتي اللي تيكونوا في لي سيكسيون. غنشوفو لي سيكسيون ونشوفو فين تيكون لو سونتر دو غرافيتي ديالها. دونك كاري فين تيكون لو جي ديالها لو سونتر دو غرافيتي يكون au centre. Donc
دونك يكون في السونتر. دونك هذه هي الجي. دونك هنا مثلا إلا كان هذا كيتسمى أ، هذا كيتسمى أ، وهذا أ. دونك هنا اش غيولي بالنسبة يولي لنا أ سيغ دو، هنا أ سيغ دو. إلا بغينا هاد لا ديستونس هادي تا هي شحال غتكون؟ هي أ سيغ دو. تخي بيان. إلا بغينا نقلبو على الإكس والإكغيك بالنسبة للجي في هاد لا سيكسيون هادي. بالنسبة لا سيكسيون نيميرو دو، دونك سيركل. دونك فين يكون لو سونتر ديالها؟ تا هي تقريبا بحالها بحال لو كاغي. دونك في لو سونتر ديالها غنلقاو جي، سونتر دو غرافيتي جي. دونك هذا هو الغيون ديالها ار، وهذا كامل هو دياغونال. إذا كانت هذه سميتها أ دياغونال دي، دونك اش غيكون جي بالنسبة لإكس غيكون هو دي على جوج. ولا ميم شوز إذا بغينا بالنسبة أو نيفو ديال إكغيك، هي دياغونال على جوج، هي دي على جوج. نمشيو للمثلث قائم الزاوية. دونك إلا بغينا الجي ديال هاد المثلث اللي هو قائم الزاوية، تناخدو هاد لي زانترسيكسيون دي ميديان. دونك هاد الزاوية الانسيرسيون ديالها هي هادي، وهادي هي هادي. دونك الانترسيكسيون ديال لي ميديان، نصف ديال كل ضلع مقابل الزاوية، دونك كيعطينا لو بوان جي. هنا إلا بغينا نحسبو بالنسبة لإكس، دونك هي ثلث، كتعطينا ان تيغ ديال هاد لا ديستونس هادي، ان تيغ فوا هاد لا ديستونس اللي نسميوها باغ اكزومبل ال. دونك ان تيغ ديال ال. بالنسبة لهاد الكوتي هذا بغينا نمشيو للجي، فكيساوي لا ميم شوز، هو ان تيغ ديال مثلا نسميو هاد لا ديستونس من هنا لهنا، نرسموها هنا هي او باغ اكزومبل، هي هاد لا ديستونس من هنا لهنا. دونك هي الان تيغ ديال اش؟ ديال ناخدو باغ اكزومبل هاد المثلث اللي داير بحال هكدا، باغ اكزومبل كيلكونك. دونك غنديرو لو سونتر ديال كل الانترسيكسيون ديال لي ميديان. دونك بالنسبة لهاد الزاوية غنقسمو هاد الضلع على جوج، بالنسبة لهاد الزاوية نقسمو هاد الضلع على جوج، بالنسبة لهاد الزاوية نقسمو الضلع على جوج. دونك غتعطينا الجي هادي. دونك بالنسبة لهاد المثلث كيلكونك غير قائم الزاوية، دونك الجي فين كتكون؟ بالنسبة لهنا، لأن بما أننا قسمنا على جوج غيكون هنا. إلا كانت هادي مثلا ال، هادي ال، بغينا جي من أو حتى لجي، نسميوها مثلا اكس ولا اكس ولا اكس جي ولا اكس جي. دونك شنو تنديرو؟ تنقسمو ال على جوج، ولكن في المقابل هنا باش نوصلو لجي شنو الطريقة؟ هي كنديرو مثلا إلا كان عندنا هذا هو اش، هو الارتفاع اش، كنديرو اش كنقسموه على 3، هي 1/3 اش. دونك هذا هما القواعد، هما الاشكال اللي تقدروا تلقاو في هاد لي سونتر دو غرافيتي. دابا ذكروني بلي سيرفاس ديال كل شكل. دونك قلنا لاغ ولا سيرفاس بالنسبة للمربع هي أ فوا أ ولا أ أو كاري. بالنسبة لا سيرفاس ديال السيركل هي اش؟ هي بي فوا ار أو كاري، بي فوا ار أو كاري. ار هي الغيون، ار هو الغيون. بالنسبة لمثلث هاد لي دو تريونغل، هاد لي دو لا سيرفاس ديالهم
هي L la base fois la hauteur اللي سميناها E sur 2. بالنسبة لهاد المثلث بحال هكدا دونك هي L fois H تا هو نقسمو على 2. دونك هادو هما لي سيرفاس.